السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دلوقتي هنحاول نعمل مع بعض نعمل ايه، نركب تيلة. تيلة يعني ايه؟ تيلة يعني سوستة انكسرت. ماشي، سوستة انكسرت وعايزين ايه، والعميل عايزين ايه نمشيه، هو مزنوق ما عندوش انه يركب نضارة جديدة، فنلحم حاجة من اللحام، يعني حاجة من اللحام، جزء من انواع اللحام. التيلة يعني ايه؟ يعني سوستة زي كده انكسرت، دي سوستة انكسرت، سوستة انكسرت كده، ودراع بلاستيك، يعني مش هينفع يتلحم فضة عشان الحرارة هتلسع الايه البلاستيك ده. ففي حاجة اسمها تيلة، نعمل له تيلة. ازاي نعمل تيلة؟ ان احنا ايه، اول حاجة نحط ده كده، نجيب غيرة امير مثلا كده، امير، ماشي، نسيبه ايه الامير ده نص، يعني ثانيتين كده، ثانيتين، بحيث ان هو يمسك ايه قطعة السوستة الباقي، قطعة السوستة المكسورة في الدراع. وقبل ما ينشف نحركها سنة بس كده، عشان ايه؟ عشان ما يمسكش ايه جامد في الدراع. احنا كده عايزين نلحمها لحام اسمه تيلة. تيلة طبعا اي فني ولا اي نظاراتي عارف يعني ايه تيلة، بس احنا بنقدمها ايه لاخواتنا الصغيرين وكده يعني. خلاص، دقيقتين كده، ماشي. الغيرة والامير هيلزق في الايه، في بقية قطعة السوستة المكسورة جوه الدراع البلاستيك اللي ما ينفعش يتلحم بالفضة، لان اللحام بالفضة بالنار فده بلاستيك، البلاستيك مش هينفع ايه يتلحم بالنار، فبنعمل له عملية تيلة. ماشي، تمام كده. خلاص، على ما ينشف شوية هنسيبه ونركب البنطة نص ملي في شنيور. ناخد بنطة نص ملي، نص ملي، نجيب الشنيور، ماشي، شنيور بديسك، شنيور بديسك عشان ايه ينزل ويطلع معانا براحتنا ان امكن يعني. طبعا هنغير البنطة اللي كانت شغالة ايا كانت، نركب البنطة النص ملي. لو عندك الشنيور مش هياخد النص ملي، اعمل لها تخشينة. يعني اعمل لها تخشينة ايه، يعني حتة منديل مثلا وامسكها كده يمسك، لكن ايه الشنيور بإذن الله يعني اذا ما كانش بيمسك عندك. حاول تكون سن التيلة، سن البنطة لا هو كبير ينكسر، ولا هو صغير ايه صغير، بحيث ان هو ما يكونش صغير، بحيث ان هو ما يخبطش في بقية الدراع من فوق. لازم يكون ايه اطول، بحيث ان هو هينزل نص ملي كده، هينزل 2 ملي 3 ملي كده في الدراع. ماشي، يبقى لا تكون طويلة قوي ولا تكون قصيرة قوي. المهم نثبت الايه البنطة كده، بسم الله، بسم الله، ماشي. وطبعا البنطة يكون فيها خشب كده. الخشب طبعا ده يا ريت انت لو تكون عامل حتة فحر كده صغيرة عند اي نجار، بحيث تثبت الدراع كده، الدراع يثبت فيه كده. شوف، يبات فيه الدراع، يبات فيه كده. ليه الدراع يبات فيه كده؟ الدراع ما يبات فيه كده هيمنع انها تتهز يمين وشمال. لما تهز يمين وشمال هتكسر البنطة، فدي ان شاء الله تخليها كده ثابتة. ماشي، بحيث كده، بسم الله. كده عملنا ايه،
عملنا ثقب ملي كده، ملي لو تبصوا كده في ثقب هنا ملي، ايوه ده ثقب ماشي، بحيث ان احنا هنحط فيه مسمار المخدة ماشي، هنحط فيه مسمار المخدة ده ماشي، هنحط فيه مسمار المخدة بس بعد نقطة غيرة كده، نقطة غيرة امير كده، امير نحط في المكان اللي احنا تقبناه ده، عملنا له ثقب كده ماشي، ثقب النص ملي ده كده، نحط له نقطة بس ايه امير او غيرة، اي غيرة عندك، بحيث ان المسمار طبعا بعد كده ايه يكون ثابت كده ماشي. بسم الله. ماشي، حطينا المسمار كده، نزقه بالبنسة شوية كده، يبقى احنا كده حطينا المسمار، ثبتنا مسمار مخدة في الفتحة اللي احنا عملناها بالبنطة النص ملي ماشي. تيجي تحركه طبعا كده ماشي، هيبقى ماسك معاك ومظبوط وتمام التمام. في حاجة بقى اقولها لك، ان هي ايه اللي هنا بيبقى فيه زاوية قايمة كده، زاوية قايمة بوز الايه، بوز القعدة اللي بيخلي الدراع وهو بينزل ينطق ده. ادام انت عملت تيلة، بتيجي تقفل الدراع ده بقى، هيبقى ماسك كده شوية، فمع الاستمرار هيفك التيلة او يكسر الدراع، فانت هتحاول تريحه. ممكن تريحه قبل ما تعملها على المسن كده، تبرده، او تديله بردة صغيرة كده من جوه، تكسر بس سوكة الايه، تكسر شوف كسرنا ايه، كسرنا سوكة ايه القعدة، الزاوية بتاع القعدة دي، بحيث ان هو ينزل يبقى مرتاح، يطلع مرتاح وكده. يبقى عندك النضارة اللي دراعها بريستيك اتلحمت ماشي معاك بدون لحام، ما تحتاج للحام بالنار، لان اللحام بالنار مش هينفع مع ايه، مع الدراع البلاستيك ده ماشي. دي حاجة اسمها تيلة هنجربها تاني برضو في حاجة تانية. ده احنا ركبنا التيلة والدراع راكب بغير. ممكن انت تعمل برضو، تعمل ايه تاني، تعمل انت كون انت الدراع انت عملته، تاخد المفصلة المكسورة تلحمها، المفصلة المكسورة تلزقها بغيرها بس ما تكونش بعيدة قوي وكده. بعد ما تلزقها بغيرها تثبتها زي ما انا بقول لك كده، تبقى انت عامل خشبة كده مثبتها كده، بحيث ان هي ما تلفش. كل ما تلفش منك، كل ما انت البنطة مش هتتكسر معاك يعني، هتوفر بنط كتير يعني. وبعدين هتكسر يعني عادي يعني، كده البنط النص ميلي هتكسر. بس يعني انك ما تعمل الحفر ده وتثبت الدراع فيه كده بالطريقة دي كده، هتخليك ايه يعني ايه، ما تكسرش بنط كتير. وتنزل كده بسم الله. خلاص كده عملنا ايه، الثقب اللي هيتحط فيه المسمار بتاع مسمار المخدة ونقطة غيرة وخلاص. وبعد كده تركبه انت وتيجي تكسر ايه، سنة القعدة. وشكرا.